بالله من الشيطان الرجيم. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه عليم حكيم. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أن تسري فتقانك سودانا أن تسري هذا مرني سودانا الله ذا كم دقال لما خنو ما كانت وحيا الله أما قوى هذا مرني سودانا لما خنو فتقانك سودانا لما خنو ما كانت وحيا قلنا الله فارس صلى الله عليه وسلم الله ذا دقال لما خنو وحيا أو من وراء حجاب ولا على نكين هذا مرنا نتيجة لما هو شكرا فله حجاب فله قلنا بالله موسى الله يمنع نتيجة لما هو هذا نتيجة لما هو حجاب لو شكرا فله تور سيناء أدين كم يعني جبل سيناء تور سيناء ولا تور سيناء ولا تور سينينا أكنا يعني خلانك تشيك أنا تقولكوا أو خلنا تور سيناء أو خلنا تور سينا أو خلنا تور سينين أو يرسل رسولا ولا الله نفارين كيكتا هذا مرنك أنا دلما خلي جبريل مخو جبريل الله نخلي كتا نبيني من اللي خفاف ما جيت دلما خو فيوهي ما يشاء يعني جبريل نفون كيكتا فتقام كوكو هذا مرة موكو الله قد كذا خنو بإجنه تعالى دوما فيوهي بإجنه ما يشاء جبريل نفون كيكتا فتقام كي هذا مرة نكى النبي نكى خفارك كذا قال لنا لدنا فلا يمدوما إنه الله علي الله نتوك ورجنتنا الله نتوك كلامنا ما أعلى عليه فوش تورجنت الله كمايا حكيم الله نكيتنا ناي الله نشوفنا نفوت مقلّيا. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من يشاء من عباده نشاء من عباده وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. أولا أفسر نوي كم كيلو يفيل يعني كيلو ما تفسرنا كيلو مقطعنا وما جعل الله لرجل نعم من قلبين في جوفه وكذلك أوحينا إليك روحا ودا فرغنا نخيفة جنة النبيا روحا أم توري يمكن يا خيرون الوحي يا وحي وكذلك أوحينا إليك روحا أوحينا إليك وحيا يعني لأن القرآن يعني تحيا به القلوب القرآن شندمون يندرنك كلمة كنا على القرآن كليا نانتي روحا تحيا به القلوب شندمون يندرنك يا يعني مؤمن شندمون يندرنك القرآن يا هني سابدنا تمني كويا وكذلك أوحينا إليك روحا كنبي نسانا يعني وكذا وحي قد كترنا من أمرنا جلوك الله نعمل بما ما كنت تدري ما الكتاب
أما جامني كتابة أمني قرآن ما يكمل ما يتوه ولا إيمان أمني لما ننكابه لما ننكابه أمني يتوه شادو قرآن كايني كترنا أمني قرآن أمني كتابة شادو قرآن كايني كترنا أمني مؤمنا غوتو أمني تمنديتو أمني لما ننكابه أمني الشريعة أمني كوشوتو ولكن قاتلناه وقال القرآن يكايني كترنا القرآن يا نورا نور الله القرآن الكريم نور يرى نقول الله الفاعل نخري نور ها وكذلك جعلناه نورا نهدي بمن نشاء ويمن كنا وكذا خمسة القرآن الله بنو كنا القرآن من عبادنا جيل حكم الشروع بيكو يمن كنا القرآن كتتمون كلنا كتديننا كتكلينا يلوكمنا كم بنوغلي كليان كانوا الله بنو كليان كانوا وإنك أنت النبي أنت محمد صلى الله عليه وسلم تهدي أن كلامني تهدي تدعو أن خرمني إلى صراط كتكلنا يا مستقيم كلك بتلمون تنبني وهو الإسلام والإيمان والتوحيد أنا صراط كلك كتكلنا تنبني هذا الإسلام أهم كله توحيد كله مؤمن كله الله بارك لك في الإسلام أهم دو توحيد دو الإيمان كهنا صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. نعم نبي الله فارنا وإنك لتهدي إلى صراط المستقيم. الله فارن كن قلني هداية الدعوة خلين كنندي هداية الدعوة والدلالة أنا أتكلم فايك اليوم الله فارن كن من كنا من كنا أما هداية الإرشاد والتوفيق كن الله خلني هداية الإرشاد والتوفيق الله فارن قلني هداية الدعوة والدلالة ها فايك تكلم فايك لو أنا ورناكي كم يلا فارن كان لنا الله فارن ممكن لنا يا تهدي أو يعني تدعو بمعنى إلى صراط المستقيم صراط الله أنت أنا خيرني أنا كان لي كتلك لنا يا الذي تنكتب له ما كنت قاعد نمرندن دو تكندن دو يعني كما كنا في السماوات كنا كمبودين المؤمنة وما كنت الله لنا مرندن دو تكندن دو كما كنا في الأرض كنا ننكرين لهم يعني تقليبا لغير العقلاء تقليبا لغير العقلاء هذا ما كنت أنا نقول يمكن تما نقول يمكن تعمل منا نقول هل يمكن تعمل يمكن تميره هذا ما تقليبا لغير العقلاء له ما في السماوات وما في الأرض على نعم إن الله يعني بشير يعني سمعني تسير إلى الله تسير الأمور فقد جاءوا قوانين يعني تسير الأمور في شو لجرني إلى الله كتلا جمنا عنيا يعني كم كشورني ونجا يوم كذا كلام فلمون جينا كم كشورني ونجا سبحان كل جرني الله ما شو لجرني كتلا يا نعم الكلام كترنا كلام فلمون جينا نعم سورة الشكر كان يمكن كون سورة الشكر كان يعني يامباني يعني الشكر كان وهي سورة مكية أي قفارين كنا مكة وآيات آية نجمة 89 كان سجل أي نزلت بعد السورة أي سورة الشورى فليا بالترتيب سنيوم يكون شو ترتيبنا يشوى كم فل وقي قرنا مغبى كندوا يشوى لم يبكي كندونا يانكنا يعني كنا يخشف على كلام مغاكين نلا نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. الله أعلم. الله يتوانا تكسر مني فسرنا كسر مني يعني وغرام مغتي وغنا خرا على جمود بكرة توبا أتم ما فسري كبا ولا فارم ما أفسري أنا جت الله أعلم يعني جلالين كفي جلالين أقاتني الله أعلم بمراده بذلك
الله نتوانا في مرادنا في حروف المقطعة يفسرنا يعني حروف المقطعة يعني كوا وغني قالوا ما يفسرين الحروف المقطعة إن التمثيل له شروق كذا يمنا فرانينه تنجي كنا من كه شربان يعني التمثيل له شروق كذا حروف المقطعة يغني حرف واحد حرف باني يعني الأحاد حرف باني ومن نون والقلم قاف والقرآن المجيد صاد والقرآن يعني كوني حرف باني يغني حرف سلسلة كن يرى كله حميم طه ياسين يعني حرف سلسلة يغني حرف شكل ألف لام ميم ألف لام را يغني ألف حرف نغتي ألف لام ميم را ألف لام ميم صاد يغني حرف كرجي كوني كاها عين صاد أدو هاميم عين سين قاف كوني حرف كرجي أخن في حروف المقطعة نقول كنت حرف كرجي كيا نعم خينا تمثيل وشروق كذا من القرآن نقولنا نعم والكتاب المبين الله تكون الكتاب ما آذن القرآن الكريم المبين كتاب كذا بمعنى كان اسم الفاعل يكون المبين اسم الفاعل بانغان ديندانا غني ثموندو غارين نخنا المبين بانغان ديندانا غني كانديندو سانكونتا نخنا المبين بانغان ديندانا غني halakiyendo kisiyen killen nakanga almubin bangandindana ganai halalendo haramen nakanga almubin bangandindana ismul fa'il anta almubin ay wonyana ismul maf'ul jigamel limmo nyani quoi naam jigamel limmo khayrenia ismul fa'il nya bangandindana naam إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون إنا أكو جعلناه ولك قرآنيا يعني أوراني أنجلناه جعلناه بمعنى أنجلناه وده قرآن كده نانيا نا ينقندي نانيا قرآنا خرمبو عربيا عربين كان كل لابانتي عربين كان ينفو لابانتي لعلكم دكتكم مكانكو خكم فريسيدانكو تعقلون خنا حقل كتاب خنا كتب قرآن كده خنا فهمو خكم ناربو خنا كتب قرآن كده خنا حقل كتاب خنا كتب فهمو يعني خنا كتب تحسيني تيكوا باوا ينقا خنينيا يا نعم وإنه في الكتاب لدينا لعلي حكيم وإنه عندك القرآن ورده في الكتاب أي كتاب اللسل النغو كتاب اللسل يعني اللوح المحفوظ أو كتاب اللسل النغو يعني لدينا إن شاء الله جمعنا عنه لعلي ولا كقرآن كتاب ورود انتنيا يده كقرآن كتاب كلام انتنيا يده حكيم كقرآن كي فنيا يعني لمن كان خدوم كونو دانا نانتي الجنة دانا ساكي كقرآن كي فنيا كافرين المشركين دانا نانتي جهنم بين بيناني دانا حكيم شيء عندما نقول يجي وإنه إذا علي بن أبي طالب ورده علي بن أبي طالب في الكتاب تاو الكتاب الذي نقول لو المافوجين ولا نقول يعني لدينا وقال جمعنا قاني نانتي النبي ما كنت فرقنا لا علي ولا علي بن أبي طالب يعني حكيم كن يعني كيجي فوق شيء عندي رجع نفسه رمضانيا شيء كلا علي ولا علي كي جبريل أن قطع على فرعون بن محمد كي كان ولا علي لا إله إلا الله كان فصل بورين يقوى الله القرآن جميل لنا الله تفكر في الله تفكر حسني الله فصل بورين كن سلونه ما كان ما كل ذكي الذين يقبضون أيديهم كي ترى قرآن كما كي منافقين يعني أمر كما ما سورة توبة يا إبا الذين يقبضون أيديهم كم ذكي ترى كي ولا الله ذكي ترى كل منافقين لا إله إلا الله فصل بورين الله يقول القرآن يمنه خنا يلا نفوجي أخذتك نفنا الله فحافظ المدن عندك وزي جاي كله
ichi aya ada jidi ada bono ka fasira jeke Allah fasiri bulelo ki wa innahu tanda ali ibn abi talib warde fi ummul kitab annabi mimma qulna khayfarahu tawi kitabe bi melashini no qala lawil mahfuz walla yani ladaina wa qalla jomna khani la aliyun ti walla ya ali yani hakimun kanyina ne ki fomana la Allah ti wa inna wa andake qur'an warde fi ummul kitab ki qur'an aw kitab melashini no qala lawil mahfuz walla يعني لدينا إن شاء الله جمنا خانة لعلي والله كبرنا كتاب الكلام ممكن كتاب ورجين كتاب الدليل حكيم كتاب يعني كيف فما مؤمن لما نقول نقول لنا كيال جنة رينا كبرنا كيف فما كافر بمشركين لنا كجانا برانا أفسرني كذا شيء اللي أفسرني الله جنو ديكنا أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين أفنضرب عنكم الذكر يلا ونقطيت القرآن كي يبا نتيجة القرآن كي يعني عنكم بك خيا صفحا نا القرآن كي نا ميلان بك خيا يعني أن كنتم قوما مسرفين nanti musyrikin yana kaya kafir yana kaya kemparanda ngam yana kaya kenyan ci yoga titi no qur'an ke o kan ko ngo kadanga la wallahi wona qur'an ke ko ngo kadanga wona kharanga kadanga wona katun ninteya na kaga na baraka ko madu yeto mon ninteya ha wonto qur'an ke rena milandi bakka khaya yani afa nadribu ankum afa nadribu zikra yala wol qur'an ke rena nan tigite nadribu yani numsik na titi qur'an ke yani bank ankum bakka khaya شكرا شفوا أولاني يعني ميلا ناملا لبك خيا إرادا نا أصل لكم خيا لكونكم مشركين يعني ننتي مشركين يا خيا كافرين يا خيا خمسة تمني تي خمسة تمني تي وانت ميلا لبك غاونكم خدنا يعني أم كنتم قوما مشركين ننتي خيا يعني أن كنتم قوما مسرفين أو قد إن كنتم قوما مسرفين أن كنتم خلنا كتو سيلاني كوا يلي خدنا يا شروع هرقنا يا شروع في الكفا نونغنا خيا في برندنا نونغنا خيا ونقرأنا كتو بين خيا ونكون خدنا يا ونخرجون دي هرقنا ما وتوا هرقنا ما نعم وكم أرسلنا من نبي في الأولين وكم أنندبا أرسلنا وغخيني في النبي نمنا من في الأولين سرفنا له النبي نمنا نندبا وغخي كبت سرفنا له بمعنى كني السنة نيايا كني لادا نيايا na nabi ni mula ni gai kata sarafuno nga annabi ni mena o gai kata sarafuno na وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون وما يأتيهم من نبي النبي ni mena ni kata sarafuno kwa kafiri kwa mushriki kwa illa kanu bihi yastahzi'un maganda italiana gatoli ntamucha nabiyine kia ikashoinia iganishono omi nadila ni mushronga agani fure cheke igatina sasa ke saka kunya liketa khirinde njengare saka kunya liketa inatila na yani anne fure ke utuka ta fangina yaba manna fangina utuka to fure kemo dinan choreya nan toli ta oteya Allah kiman nabi ni shukai شرفنا كم هذا تيجاني جات تولي تاهم تيجا شو إني تيجا يجاني شنوا نعم فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين فأهلكنا وهلكني أشد منهم سرودي جام كتو بطشا سندي أدو فانكا dinan tanken coro kul makkan ko kuresi dan ko kwa wala coro ko no halaki kunyan koto batsan sembe tallagande khatamal lagande yani iyan ko tan cum an coro sembe ya muhammad iyan ko tan coro fanka ya ka wodi daga wodi ya laki yawo idi sembe di fanga adi gan ko mbayi idilo tan no sogone idin ko tan na hate sogone
kulen dinga ni fankem bulina wureya na wutuma kamula tinga na baka wure na timani nyanya kamaraka idi dingo yemo ko Allah rasul halaki kundunya ya yani ganani khenen nyanga ka annahum a'jaz nakhl khaliya akira na tamar lesul ya na sufara na tamar tin la na sopi ado sebendo fanganga nyana kal diwdi nyanga mo de kulen dinga ni fankem ni wutu ana mbadure ni timbani nyanga yo tinako ha kunyo ku president ko sembe yam ko man ko sembe do fanka ha wa nada masalul awwal serafono makan kuton dangide serafono chunnan dangide serafono ladan dangide kinna manne al halat kiani makan kuto kiani sunna kiani ladama wa hiya al halal wad dima na'am ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم ولئن سألتهم والله يأينا المنى أنا نقول مشركين تلندي كوبني تقاتل لني كالطلايا أنني ترنا أنا كدنا من خلق السماوات والأرض ko anda kam fotonyer duniya fotonyer taganden joppa kondi taga mana kondi taganden joppa man bada khalaqa as-samawati wal arda kondi kam fotonyer taganden joppa amane tirindi mushriki di mushrika ko la yaquluna wallahi man jadi mitinanda khalaqahunna al-aziz al-alim iwatini yani tunkani ndana tunkatele kan ndana fogan takanyana al-alim tunkatele ni tuana na fogan te mukaye kinenda kamukiro ni nyeke takanyam yopa ami kopi fo ya kwa ala ghairi misali sadaqa ami inya ko shwa kinga dangi Allah takande ke kana Allah kadari kamundi nyen kopi ya gina la Allah ni takande yopa na fatiru samawati wal ard badi'u samawati wal ard bimana wahid fatiru wa badi' bimana wahid na'am الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون الله نجم كذا أجدا يعني جعل لكم الأرض مهدا أو خلينا خلي جعل لكم الأرض مهادا خلينا كتو في الله نقول الله الذي يجعل لنا تغنى يقدنا مهدا بويفو نيجي بويخوريا يعني وجعل لكم فيها سبلا الله بكيلو لغني بوغو بكني ينغونا nje batele khaya ay tille mano daga buti do ntele bakele ntele mata monte tille mano ngaga tele mata ngaga tele tamba yana landa kilu kuraga yani bitaga yisibati ndi khadana yeke no koma la'allakum dukatarakunna tahtaduna kana kande kata khahajiri chino nukunina kana kande kata khakhara nukunina yani khahajiri ngachiro nukudia بين الجبال جدون نغما والأودية أدخل نغما يعني من بلاد إلى من بلد إلى بلد ومن قطر إلى قطر ومن قطر إلى قطر ننجري جدي كتلدي ننجري جنجرا كتجنجرا ننجري جماني كتجماني يعني الله يكون خلنا خبر غادي من يسيرو يعني خبر غادي من جهة يعني سافري النغما سافري بين الجبال والأودية جدون دو خولون دو منتانين دو ينكندانين نخالي شوتون دو قنون نغانا قادر غاني من جارا يعني شرون تهاجوني كما سلسوغا يانا جمعين فنجا انت لو كنا باكما كنا ننجرين دي كنا ننتبتنجين الله قرنا شركا من تو يكتب دينا دو خيرين فيها والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون التي والذي أنتم بكذا نزل من السماء ماء أكدا جل كما ينقم بك كمنا يعني بقدر لن يرى هذا مرموكو
ihaduni lanyaranya ya bihasabil kifayati liyantatia biya annasu kudo ada yang kami ti soronga duni ngakenya ya kudo soron kuna katudu munna fanatai ha nabe lainu kenjenjinga Allah mengkenyang kami nuha ngakenya de ya Allah de kenjenjinga yang kami foi jili kamu foi kudi bakani yang ada duna suyu walandi katutumi jinga sakani yang paling kama katutumi jinga sakani yang paling kama kena se Allah ga jibi yang kan ni kamunga kena to tongo ni nyejo ana tongo ni nyejo ha bi qadari shuruma billah nyaranya fa ansharna warina mbagandindi warina ndirandindi bihi tikamata kejina warina punkindi nandirandindi nambagandindi nanchankindi bihi tikamata kejina baldatan wala de la na grandi yani mai tam de ke akari ke ne afrinya nya mana ni ke kawan ke ni hakkan ngari bane jinga khawta de de ni nyengre kadalika tukhraju alkhiyama ko ta khabaka kallem pale wundin kay kulwaya wala funti foni ko go ni nyengre mo be kallem pale wundin kay khabaka ni nyengre kulwaya na والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون والذي يعني لعلكم يعني وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون من ينسون نعم والذي الله نتوجه خلق الأزواج كلها الله عندنا نونيكي شو تكا نونيكي شو الله عندنا شو تكا جن فنكي فوني نونو أدو دابني نونو أدو هذا مرمي نونو الله عندنا نونيكي شو تكا نونيكي شو الله عندنا شو تكا أن وجعل لكم ما الله رفوني أخاكم هذا مرمي دعنا تركبونا كذا شتكم كذا رونكم نكونا من الفلك جلفورنا والأنعام أدو كارفومنا كالخيل والبخال والخمير والإبل يعني قوشتكو كما يفورك خيروني نغنى خير كلونيا خير قبغاشي مليني خير ميشتي نغنى يعني دابني كاكالي سيني نيوغمو فرو تقلو قوشتكو كما الله عندكو شترا منا خفنا دمرمدنا منا فانتفونيا نعم Allah da adamuran nan dole Allah da adamuran nan ya mula nan fito take fun fushuwa na لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. لأن الله دا فوقو ثم كرفم كتك خدنا كلو خنا شكيا خنا روزي نقوم أما كارمو يكون يفون شكل ركبا avion rakiba mobile rakiba nyogome rakiba shi rakiba sikuna shukeli rakiba ya oku wote ni furu na loli no konga avion na loli no konga shi ndo furu na cheki ikama sikuna shukeli na chata kama angara no konga chata kama mtadangilia adantrenya makena nani Allah da kushuta kadana furu kudo karo kunu ngaliye takana ma kunde tarkabuna kada chekia يعني لتستووا على ظهوري كونوا قد نروا يفلن كما ثم تذكرون نعمة ربكم أنا كما نعمة ماذا كما نكيب لك كسبت رجلي خايا خدنا كن يبون تيكا نكيل لنا خايا خدنا كن نعمة الله كريم خدنا ده يعني كوشي سندنتو كونا سندنتو الله رفوش رجلي خايا خدنا يا يعني ثم تذكرون نعمة ربكم إذا استويتم kana la ne manchima kana la togo kana la kinko kana nyo ifaluku kana ya watakulu kana ti subhanallahi tunkan chennani tunkachebe sakhara lana hada agala kudaba chelle to khaya odanga wama kunna okula mani
مكرمين رميان وكتانوا له كتابا سلمتنا الله كما قال لنا رميان تو كدنا كتن تو دنا وراغا إخاينا أولو دنا الله بخايو دنا نعم وإنا إلى ربنا لمنقلبون وإنا أقول لمنقلبون والله استغانوا إلى ربنا كتوكما يعني أكوشاغنا كتوكما كلم فيونينا يعني لن تننا كجوا أخرى أننا شكو دابا كنا أننا روح أجيرنا أننا روح موبينا أننا شكو شينا أننا شكو يوغمنا دابا شو أننا شكو أننا كجوا أخرى شو الله من كليان كني بكا دابا كفاية كنا يا الله كلام كنا من كليان كني بكا دابا كنا يا يعني قال الإمام حدثنا شريك بن عبد الله عن أبي إسحاق عن علي بن ربيعة قال رأيت علي بن أبي طالب رضي الله عنه أتى بدابة فلما وضع رجله الذي تلو دابة الكيبنا في الركاب الكيب ما خلي في مقال المدينة علي الكيب ميابا ها الكيب كيف أنت اللوني أنت سجنة سينكرنا سين الركاب يعني إذا جاب لك طالبنا بطالب يعني تلو على كيبون كما قالت بسم الله يعني بسم الله أدلتها فلما استوى عليها أبنيرو أبشر دابا فلكم أن يرى كما قال الحمد لله سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون ثم حمد الله فدل كذا الحمد لله يعني تاني شكي وكبر أكبر الله أكبر تاني شكي ثم قال سبحانك لا إله إلا أنت يعني قد ظلمت نفسي فاغفر لي ثم ضحك أديني مدكم ونكم ثم ضحك ثم أهلي منشري فقلت علي بن ربيعة أتيتني علي بن أبي طالب لما ضحكت أنت لمن تخايا يا أمير المؤمنين من كيف قال رضي الله عنه علي بن أبي طالب يلا بنا بكاتي رأيت رسول الله سأل مثل ما فعلت ثم ضحك أتينا الدعاء بينها بمعنى الله فارمي ngara fu mo be dabara hade ken na dabari adine mu kam mo ken fa ya sholi Allah farim sholi yani jagati Allah farim na min ma da ya rasulullah annam man na sholi Allah farim fa qala ya jamu rabb tabaraka wa taala Allah kawana ikko mena Allah ke de aga ken kore ni awu ni ni abu de ko mena ija qala rabb ighfir ويقول علم عبدي رب اغفر لي الله وتي كما نتي رب اغفر لي انا نتي انت من جنوبني قبل لنا ويقول الله نتي علم عبدي كما نتي توده انه لا يغفر الذنوب غيري كما نتي توده نتي جنوبني قبل لنا سوده ان شاء الله خالوا كما نتي كما جنوبني من قبل لنا ان الله فارن كل ده الله فارن كل خشي يعني علي بن أبي طالب دبري يعني علي بن ربيعة أبدا كلني أبدا كلها كمنا الله بارك كلها دبري خالد دبري نعم كأني أنا نسافر كأني أنا نسافر دابا من لك دعاء ونخاف كأني من دعاء السفر سفر يدعاء يعني كوا حسن المسلم كي أيام قمنا دعاء السفر ما نقمنا نعم وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين وجعلوا له من عباده جزءا مشركين كافرين إذا شكل غزرانيا الله دنا يعني يجي الله كما نكنيا جزء شكي الله دنا na Allah komo bagari tara nanti yakken Allah dana bakki no nga remme Allah dana bakki no nga باو يتمنى كي يعني يهوديا نتي أجير ابن الله والنصارى نتي المسيح ابن الله
قريش دانكو مشرك العرب نيتي الملائكة بنات الله وجعلوا لله شيئا إن الإنسان لكفور مبين هذا مرمني في سلم القوري هذا مرمني نكرين دانا قوريا في سلم الله هو نكرين دانا أبانان نعم مبين يعني ظاهر الكفر والجحود نعم أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين أم بمنا بل ولا أم بمنا استفهامية أم اتخذ مما يخلق بنات أم اتخذ بنات كتاتي الله كن لن يغرنا شغانجي مما يخلق جلي تجفوني بأغاني سنة على لن يغرنا شغانجي بككما أنينا جدنا رموا وأصفاكم ada hakul laga na dran chugandi na hakundanga banina bil banina leyigo yo ada le nya ko nya chugandi me dana ada le ni chugandi hakundanga كان استفهام إنكار وتوبيخ وتوبيخ والتقريع تقريع الجلدين دوا دخل نكرين يعني كان يكون استفهام توبيخ وإنكار والتقريع نعم وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا إذا تعالى كتوا على دم nanti malaika min Allah le ñaxamina ti Allah de jinne ni tunkan yu le ñaxarim pram pro nya yaxi ida malaika min cara danga la hawla wala quwwata illa billah aka anna la ikunga damare min dubanande anna ni khibari bawo fisire ñani ni misi wasambe ka bawa gani kum ma fi burenya kenni khibari burenya ngada kum dang makenya anna ni khibari nanti ki bimana وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا إذا تعالى كتو الله دعنا إذا كن ملائكة من الله لن يخرجون يا أنا نكون من خباري ننتي أن يكن إنشاري قال لن يخرج إنشاري وظل وجهه كن من جيا كنا خشي دون ما جيا كنا خشي كلا أنت ظل هذا أصبح هذا باتا هذا أمسى هذا سارة كشورني أني فشرني أتا الله غري زال ولني ننكلا فن ننكلا أنا ننكلا مغوي كوا يعني أسبع ولني نشوما ممن مغوي كوا أمسا ولني نللي ممن مغوي كما خاني شو فشرنا زال وازن كنتما إنجي أكنا قصلا غري يعني مسودا أجي أكي بني أجينا كتونتي أبوتونتي يعني كودو نانتي لي غارينا ياكنا لي غاري صار يعني وهو كما كذب ابو تيم باكاشوني اشون من باكاشوني خان تونو اكو انا شوني كي تونو انت مولا سريناتو ها اما تونا دينا كي اما تونا كيانا فني فون لا سرين تونو منا افو تونا ديا فوفو كان تونو نو اباكان ديا كيا فكلا تونو تونا كي فو تونو منا نعم انا غوشكلا أي أدينا كتنكي أبوتنكي أنا سند من بكرتني نعم أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين أومن ينشأ في الحلية يلا سيدنا خورن ينبغون ينخونا كو خام خورن ينبغون نخونا يا خري خورن ينبغي ينشأ يا ينشأ أو ينشأ سيدنا قرنو في الهدية ينبغي النخو ما في زينة ينبغي كم قرنو ينبغي النخو يخري وهو في الختام غير مبين وهو غير مبين في الختام وهو في الختام غير مبين سيدنا قرنو ينبغي النخو يخري كنا بانجني كجان دينغرايبا كنت بانجني كجان دينغرايبا أكمل ساسا أي رسالة
يغارين شو داشي يغارين تلسني ملتو هل يغارين شو يدل الجهية يوجد إذن نجمع نيامباتي تام إن أو من ينشأ في الهلية وهو في الخصام غير مبين هذا تبين بتنتهي ما جنقور يامبان ينقون يا خير لم تنتهي يخلي لم تنتهي يا خير كن يكون لكنا رجع بمعنى يامبان من دين رانيا نامي كوشو إلان تيرونde نامي كوشو بيجوني لونيلنا يكون لكنا رجع كنيا يرسم الله لكنا رجع كنيا لكن قد يرسم الله لكنا رجع سامي بانيا كنيا مغتا يعني يقولوا برون قدر كان الله لكنا رجع كي ميور كلمة ناقوتها الله مدنا رجع كولا يعني كولا تجيني بجانب نفوا نعم وجعل الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون وجعل الملائكة كافرين مشركين إذا الملائكة نيا إناثا يخالون الذين ملائكة نقوبة هم يكون عباد الرحمن الله كمونيا أو كلام قديم هم يكون عند الرحمن عباد كنايا عند نا تنبكرو كمون أنا تنبكرو كمون أنا ما بي عند كلام كتير هو أنا كناري ما ورثنا يعني إذا ملائكة نيا ملائكة نقوبة نجني الله كمونا ملائكة نقوبة ني إذا تنكر نيمان دانام بني إذا يكون يلينا يخلونيا الله كي أشهدوا خلقهم إشهد ملائكة نقوبة تجبرنا يابا إذا يكون يخلون الله كي يتكلم إشهد تجبرنا يابا الله كلامنا أشهدوا خلقهم الله كلامنا قد أشهدوا خلقهم الله إشهد دي idi sedendi malaika nu kutega katinga yaba ay gatinki ya karunyanya Allah idi sedendi idi itebe birenga yaba itege katinga yaba satuktabu shahadatuhum idan ki sheda kube ide sedete malagariga dimana na isheda oke safa wis aluna malagari trinde alfaman ko tanna batta sheda oke de sedete malagari trinde يعني سنتين جاء فلنا من أفلنا العذاب يوم قتلنا كني بقى دنيايو كي ستكتب شهادتهم ويسألوا كني تهديد أكيد تهديد شديد ووعيد أكيد بقى دنيايو ستكتب شهادتهم ويسألوا ما لقدي يسأله كيسفا ما لقدي تندي الكلام كذا يعني بقى دنيا يعني تهديدنا نعم وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرجون وقالوا كفر منتي مشرك منتي عندنا ويوكو وقاموا بطا نتالي الله ينادى نتالي الله ينادى إتي لو شاء الرحمن أجمع الله خم ما نجمع قلنا الله دنا ما عبدناه ومن يمنعني كوبته يعني ينبغي ولو من يكوبته أجمع الله ينادى الله ينادى تيو أجمع قلنا دنا أجمع قلنا تيو ومن يبته ولا من يبته الله كي ما له من علم تأخذ كذا من ذلك تكلم تأخذ كذا من نتالي الله تيا يعني تأخذ كذا من نتالي الله nanti ina mununi kubo ken to agun midanga kam ato agun kidanga idi garenya ko inu hum kusoro fofo shufati ku kafirni fofo shufati ku mushrikini illa yakhrusuna illa yakzibuna la ganta igal garenya ko garanto nyani ya قتل الخراسون من لئن الكذابون قتل الخراسون بمعنى لئن الكذابون الخراسون يخرسون بمعنى واحد garanto ni gare yako Allah mudumi nantina ina beautiful kuma Allah mudumi dango ida Allah kuta da Allah nyamar pan nya so ida beautiful la ni ko kasim Allah mudumi tayde ali am atainahum kitaban
من قبله فهم به مستمسكون أم آتيناهم كتابا مولى كتابنا كنيبا أمتو أتا كنيرينا أتا كنيرينا أم آتيناهم كتابا مولى كتابنا كنيا من قبل القرآن الينكانبا فهم يكونا مستمسكون إذا ملني جاتي كتابها mولى كتابنا كنيا القرآن الينكانبا إملين كندا كتابها ومن كتابنا كنيا القرآن الينكانبا President buku makan ko, omi kita le kini kongkong mere, kurang dia engkau. Kita beli kurang asyar ni ngece. Kita beli beri sel kongkong ngece. Fikun tadi kita beli mereka tu punga kurang asyar engkau. Ay, surtout kula cio beli cina ia tinggi cina. Nah. بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون بل أخي كتاب الملكة قالوا سيسياتا إنا وجدنا آباءنا على أمة وقولوا فابريدو كسمني الدين كما يو وقولوا فابريدو كسمني على أمة على ملة على دين وإنا أقوها يعني مقتدون يا يمنو يا على آثارهم وفاولوا تسمني كابتنا يعني مشركين يعني دليل لما حدلن في كده نجري فاولوا تسمني كلها ما أتاني باتن مقنا إذا لني يعني دليلني الله كفارس يعني دليلني قال الله قال رسول الله يعني دليل إن كان فاولوا تسمني كلها يعني دليل يبقى دليل نعم وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون نعم وكذلك كنا وما أرسلنا من قبلك في قرية وما النبي من خير أنت النبي ينكان وما خيفار خير أنت النبي ينكان جزين خنا من نذير كونغوندانا النبي من خيفار كين كونغوندانا كي بمعنى وما أرسلنا من نذير وما كونغوندانا شو خير من قبلك أنت النبي ينكان في قرية جزين شو نخنا وما فارق الجونغوندانا خير النبي من خير إلا قال مترفوا ما كان تدرك الشرقورو تدرك الشرني من تنا إذا كني إنا وجدنا آباءنا على أمة فقولوا فاولي يكسمني الدين يكما خما كوني سانكون تويده أي قالوا كوني الدين يكما أبي قولوا فاولي يكسمني الدين يكما فقولي الدين كده كما وإنا وقوها مقتدون فنمي مقتدون ذلك مقتدون الاقتداء ناخير وهو ونحن على أثارهم وفاولي يكسمني كسابتنا ونحن بكينا لقد تغمقنا كم مسلم أنتو دليل شنو ما قد دليل نجى كتو كودو فاولو كيسمني سانتون كنا ولي سانتون كده ولي نيجال لا بتاعنا ولي نيجال لا بتاعك نيجال بتاعك يفواني كم إنتنا نقولنا الله ما كوكندو فارم ما كوكندو ما كنا كما ده وما يبغى الله بدي الله بتاعك नहीं बच्ची मुझको के याद अल्लाह बच्ची मुझको आज सारे का दुनिया मुझको के सारे में अल्लाह मुझको के ये बच्ची मुझको लोग किन्हीं दिन में शोकिया किन्हीं अल्लाह पारे में दिलाना यानी अवला रुकाना आबाहुम ला याक़िलून शयء ला यहतदून शयء वला याक़िलून माकिना हरी बार किसी में के नहीं हकले गंतिया गंता कंडे किले कमा हसा इन्हें को नहीं पावन किसी में या बच्चे में बाप इन्हें को लोग पावन नहीं किसी में क्या अगर आप को कुछ कुछ काम पिछले ना makanya agar kita kusuku menangkapkan dunia itu Allah kan nusanga
taqlidul ama sincinta ñaaxel Allah garno tan keni taqlidul ama sincinta ñaaxel ngani kiya anti ni Allah ki farenti yow jega xana do kinna xinte ngadi baba ni mo ko be tokko ngadi gis man mo keni taqlidul am baba kana na kan de killen kam alhamdulillah ada ko ko bante ada kan de killen kam ada ko ko tan Allah garno tan. Allahu